ربما العديد من العوامل ساهمت مؤخرا في إعطاء دفعة إيجابية للعملات المشفرة، تحديدا البيتكوين، بعد أن خسرت مستويات 30,000 دولار. يعني منذ أن شهدنا لقاء ما بين العمالقة في العملات المشفرة، من جاك دورسي إلى إيلون ماسك، وأيضا كاثي وودز من آرك انفستمنتس، شهدنا انتعاش قوي جدا. ولكن التحليق الأسعار الذي نشهده اليوم قد يكون بسبب بعض الادعاءات بأن أمازون من الممكن أن تبدأ في قبول العملات المشفرة، حيث أنها تريد الآن توظيف أحد في هذا المجال. لاحظوا معنا هذه المكاسب القوية، وصلت فعليا البيتكوين إلى قرابة 40,000 دولار، وهذا ما دفع جميع العملات المشفرة الأخرى إلى أيضا مكاسب قوية. نتحدث حول هذا الموضوع مع ستافروس توستيوس، وهو رئيس بحوث الاستثمار في شركة أوربكس. أهلا بك ستافروس معنا. يعني اليوم شهدنا البيتكوين تقترب إلى أعلى مستوياتها في حوالي 6 أسابيع، قلص جزء كبير من الخسائر الذي شهدناه خلال الآونة الأخيرة. العديد من المتداولين اضطروا أن يغلقوا مراكزهم البيعية، فبالتالي السؤال لك، هل هذا قد يؤدي أيضا إلى المزيد من المكاسب؟ ما نشهده في الوقت الحالي هو بالنسبة للمتداولين إلى حد ما ينجذبون إلى البيتكوين بصفة عامة، ولكن يبدو أن الناحية التقنية تلعب دورا في صعود البيتكوين وليس في تراجعها. والسؤال المطروح، ما إذا كان الأمر الفني هو ما الذي يجعل المتداولين يربحون، أو أن هناك توقف للبيع؟ وعلى أي حال نتوقع أن البيتكوين ستشهد تصحيحا قبل أن تبدأ في الارتفاع مرة أخرى. على الجانب الآخر، إن لم يحدث ذلك فقد نكون في بداية إلى الصعود. من الناحية الواقعية نتوقع أن يكون هناك نوع من التضارب بين الأساسيات، ولكن تحركات الأخيرة فيما يتعلق بالعملات المشفرة ستكون تحت الضغط، إلا أننا نتطلع إلى التراجع في الفوائد وأيضا في النواحي التحكيمية، والتي تجعل هناك نوع من المكاسب في هذه الأسواق، وما يشير إلى أن المؤسسات ليس لديها حوافز في شراء البيتكوين في هذه المرحلة. وما نشهده في الوقت الحالي قد يكون جزئيا هو الخوف من الابتعاد عن التداولات الخاصة بالتجزئة. يعني الفير اوف ميسنج اوت لطالما كان موجود، ولكن كان هنالك دائما من يدعم هذه التحركات. هل تعتقد بأن اللقاء الأخير بين جاك دورسي وإيلون ماسك وكاثي وودز هي الأسباب الأقوى التي دفعت الأسعار، أو أن أمازون أيضا هنالك بعض التقارير تشير بأنها من الممكن أن تقبل هذه العملة في المبادلة التجارية لديها؟ برأيك ما هي العوامل التي فعلا دعمت البيتكوين لتكسر اليوم يعني حاجز أو المتوسط 50 يوم؟ من الواضح أنه سيكون أسهل إذا ما كنا نشير إلى أن هذه التحركات كانت على أساس بعض التحركات أو بعض الأمور، ولكن هناك مزيج من العوامل الذي يؤثر على الحركة الأخيرة. كما ذكرت، يمكن أن نقول أنه بيقين كبير أن هناك بدء أن يكون هناك بعض التوجه إلى البيتكوين كما تحدث كاثي وودز، وذلك والتي أشارت إلى هذا الأمر، وجزئيا كانت تدعم البيتكوين. واحدة من الأمور التي نستنتجها هي أن إيلون ماسك قال علنية أنه لا يدعم فقط البيتكوين ولكن حتى الفضاء، ولكن بما أن لدينا هذه المعلومات، بالإضافة إلى ذلك قال أن تسلا سوف تبدأ في قبول البيتكوين لشراء
تسلا كعملة مرة أخرى. إذا بما أن كان هناك مقاومة عند مستويات 33,000، أعتقد أنه كما ذكرت هناك توقعات بأن أمازون أيضا سوف تضيف البيتكوين إلى منصتها. وفيما يتعلق بما حدث في الصين وتعدين البيتكوين، أعتقد أن هذه توقعات إلى معدلات الفائدة على المدى القريب، أو أنه إذا كان سيكون هناك دعم، علينا نأخذ في الاعتبار الأشخاص الذين يرغبون في وضع أموالهم في مكان ما، وذلك للتحوط من التضخم. ونحن نعلم أن الحركة حصلت في بداية الجلسة التداول اليوم. علينا أن نرى خلال الأيام القليلة القادمة ما إذا كان هناك تحركات فنية أخرى كما ذكرت، أو أننا سوف نشهد مزيدا من التعديل الأساسي، وذلك حسب بعض الظروف الاقتصادية عالميا. وعلينا ألا ننسى أيضا أن هناك أيضا نتوقع أن يكون هناك بعض التراجعات في شهر يوليو، وبعض الصعود الذي شاهدناه ينتمي إلى التحوط واستخدام العقود المستقبلية في يناير وفبراير، وربما سيكون هناك تسييل في السوق الثانوية، وهذا ما سيضغط هبوطا على الأسعار. وأيضا ربما سيكون هناك عودة إلى المقاييس السابقة. وفيما يتعلق بما أن العوائد عند مستويات سلبية، ربما سنشهد بعض الضعف قريبا، وهذا هو رأيي دائما. ستافروس، دعني أسألك، هنالك يعني العديد من المستثمرين إلى حد هذه اللحظة ما زالوا يتساءلون هل يجب للبيتكوين أو غيرها من العملات المشفرة أن تكون في المحفظة المالية. أشرت أنت إلى التحوط من التضخم، يعني مقارنة البيتكوين في الذهب كتحوط من التضخم، ما الذي تفضله؟ وهل تعتقد بأن العملات المشفرة يجب أن تكون في جميع المحافظ المالية؟ أعتقد أننا نتطلع إلى تنويع المحفظة الاستثمارية وأن نبتعد عن الأسواق التقليدية. إذن المستثمرين التقليديين سوف يفضلون الذهب إذا كانوا يرغبون في التحوط من التضخم، كما أن هناك أيضا ركود وبعض المخاطر الاقتصادية التي ينبغي أن نأخذها في الاعتبار. إذن الأسواق التقليدية بأكملها قد تكون خاضعة لبعض المخاطر، وبقولنا ذلك علينا نأخذ في الاعتبار أمرا مهما للغاية، وهو أن المستثمرين بصفة خاصة ما شهدناه خلال الأشهر القليلة الماضية يتطلعون إلى المكاسب بشكل أساسي. إذا ما قارنا المكاسب التي قدمتها البيتكوين حتى وإن كان ذلك في بداية العام أو منذ العام الفائت أو منذ البداية مقارنة بالذهب، فمن الواضح أنه يمكننا أن نفهم أن احتمال الربح من الاستثمارات أعلى حتى وإن كانت المخاطر عالية أيضا. وبقولنا ذلك قد يكون دائما كبديل بالنسبة للمستقبل القريب أو حتى 5 أو 10 سنوات قادمة، أن مكونات المخاطر بالطبع على أن المستثمرين إذا كانوا يرغبون في الاستثمار عليهم أن يتمكنوا من التحوط من مخاطر بيتكوين أيضا، لأن التحوط أيضا حسب المحافظة الاستثمارية وليس من التحوط التقليدي. على سبيل المثال إذا كان لدينا بيتكوين ك10% و20% في المحفظة، ينبغي وأن يكون لدي أصول في الضغوط الهبوطية على البيتكوين، ستكون هذه الأصول تقدم لي بعض الحماية، وهذا بالطبع سيعني أننا على الأرجح سنتطلع إلى العودة إلى الذهب أو ربما إلى الفضة أيضا. ستافروس سوسيوس، وأنت رئيس بحوث الاستثمار في أوربكس، شكرا جزيلا لك. وبعد الفاصل، توقعات بنمو اقتصاد بريطانيا خلال العام بأسرع وتيرة منذ 1941.